السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. هذا سؤال من عند أحد الإخوة المتابعين، نسمع السؤال ونعطوه الجواب إن شاء الله. السلام عليكم عمي مختار، صباح الخير. عندي 206 كيما راك تشوف الموتور لتر 9 سيلاويت، راح نبدلو بومب انجيكسيو تاعو فاسدة. اللي شريتها ماهيش كيما تاعي، ها عنده دو فيش، واحدة زرقاء تاع الكتروفان وتاع البياسة الأخرى. اللي شريتها هاي هنا الفيشة ماهيش كيفها، هذه تاع البياسة. هذه اسكو نقدر نحي هذه نركبها في التاعي ونحي هذه، ولا ما نقدرش؟ باسكو لي فيش ماهمش كيف. شكرا وبارك الله فيك. تو بعد ما سمعنا السؤال نعطوه الجواب. هو السيد هذا يشرى يعني طرمبة متاع مازوت، مضخة متاع ديزل في البيجو هذه اللي شكلها كيما زي هذه، يعني يسموها احنا لوكاس ولا روتو ولا سي في، عندها عدد، يعني هي شركة نفس الشركة، شركة الروتو. ولقى يعني فما شوية اختلاف في مكان الخيوط، لكن هو مش فاهم شنو المشكلة بالضبط. وزيدا بالله نوضح يا اخوة، حاولوا تبعثوا لي يعني فيديوهات تكون واضحة شوية في التصوير، وتكون يعني مش الواحد يقدر يشوف حاجات اللي هي يمكن يعاون بها نفسه، وفي نفس الوقت ما نحطوش يعني فيديوهات تبدا رديئة في القناة. يعني هذا مش باهي بالنسبة للإنسان اللي باش يتفرج وباش ياخذ معلومة. هو عنده مضخة أخت هذه، وشرى مضخة أخرى أخت هذه، يعني في هذه ريت شوف المكان هذا نفس الدورة هذه هم قصوا لها راسها فقط، الراس نتاعها قصوه. علاش؟ لأن هذه سموها احنا بالكود، كانت موجودة، يعني هذه ما تركب إلا على سيارتها. يعني النوع هذا اللي هو يجي راس مسكر، شفتوا هذه كانت مخصوصة، كانت كيما هذه، شفتوا راس هذه مسكر، هذه الراس هذه يسمى بالكود، يسمى هذه ما تشتغل إلا على سيارتها. علاش؟ لأن فيها كود، فيها يعني رقم سري، يعني يتعرف عليه الكمبيوتر نتاع السيارة باش تشتغل هي. هذا يسموه مانع للسرقة، هذا أنتي ديماراج، مانع للسرقة. يعني إذا كان حد يسرقها السيارة ما يقدرش يشغلها إلا ما يقص القطعة هذه باش يعني يشغلها ويبدل المانو نتاعها. هو طبعا وقت يشراها يلقى فيها المانو هذا، اللي هو وقت تقص الغطاء هذه باش تلقى المانو هذا الدوريجين اللي هو جاي معها، هذا ما يخدمش الا بالكود. هذا يعني ما فيش حيله باش حسب يعني معلوماتي انا، ما فيش حيله. ممكن في حد من احد الاخوه الكهربائيين المختصين يمكن يقدر يعمل له حيله. انا حاولت معاه يعني عده مرات، حسب خبرتي انا ما فيش حيله باش يركب. شنو يلزم يعمل؟ يلزم ينقل الحساس او المانو اللي عنده في المضخه القديم اللي هو هذا، ينقله في المضخه الجديده. هذا اللي لازم يعمل وتشتغل عادي. بالنسبه للقطعه هذه اللي فوق الاكسلاتير، هذه ما عندها حتى دخل بالعمليه، هذه ينحاها ويرميها عادي. فقط عنده الاكستروفان هذه اللي من لوطا، فما حاجه اسمها اكستروفان لوطا، هذه نتاع البومب. اذا كان هو عنده منها، تو نحط لك انا فيديو من كيفاش تعملها باش يعني تطلع لك يعني تعمل صوت في الواحد. اما نصيحتي ليك يعني بالنسبه اللي كانك تبدل مضخه، لو تلقى مضخه بوش ماركه بوش، لو يلقى طرمبه بوش كيما هذه بوش، هذه من يعني بالنسبه للبوش الصحه وسهل تصليحها، وبالنسبه للروتو تاكل اقل مازوت وتجري اكثر وصوتها ارطب. هذه بالنسبه للبوش صوتها احرش شويه يجي، وما تجريش برشا كيما الروتو، وتاكل مازوت، اما تتصلح ريبارابل، يعني تتصلح. بالنسبه للروتو ما تتصلحش. مش معنى ما تصلحش مره واحده، لا تصلح، انما مكلفه، مش كيما البوش. والبوش يعني الدوم اكثر من هذه.
انما في السرعه وفي النغمه نتاع المحرك هذه خير، وفي ماكينه المازوت الاخرى صحه وتصليحها سهل. هذه بالنسبه يعني للبوش. يعني انا قلت لك المعلومه هذه قبل ما تركب الطرمبه اللي مثل هذه. يعني كان باش تركب الطرمبه هذه اللي انت شريتها وانتهت المشكله، لابد باش تعمل الحاجات هذوما اللي قلت لك عليها. هذيك الخيوط هذوما كلها تنساهم تلغيهم جمل، ما عادش عندهم حتى فائده. عندك خيط نتاع الكتروفان هذايا، واحد ماس واحد كورون، الكورون تجيبه هنا تربطه مع الكورون اللي جاي من كونتاكت، والاخر تعملوا ماس، هذوك الاثنين. وعندك لافونس والريتار تلقي لهم. هذا بالنسبه للهديه. وهذا تلغيه، كلهم تلغيهم، ما عادش عندهم حتى فائده في الموضوع. علاش؟ لان هذاك يجوا مع الطرمبه اللي فيها كود. الطرمبه اللي ما فيهاش كود باش ترجع كيما هذه عاديه ما فيها شيء. اللي عندك هذاك اللي تشوف فيه اكحل، هذاك راكب في مكان هذا، في مكان القطعه هذه، معناتها هذاك ما يمشيش معك. هذاك لازم ترجع الاخت هذه الكعبه اللي عندك انت وتركب. وكان فما حاجه تعاود تعمل لي فيديو، وبالله تعملوا معروف، واللي يبعث فيديو يبعثوا فيديو نظيف والتصوير واضح، ويكون في النهار او يشعل ضوء في الليل باش يشعل ضوء الكاميرا، يشعل ضوء الجراج، كان عنده جراج، باش تجي الصوره واضحه والواحد يفهم. لان تو كما شفت انا في الطرمبه اللي عندها في راكبه في الموتور، اللي راكبه في الموتور ما شفتش فيها الكتروفان كما يكلم فيهاش. اللي جايبها شفتها، اما الاخرى لا ما شفتهاش. ما حاولت نقرب، حاولت نكبر، حاولت نوضح شيء، ما لقيتش حتى حل. ان شاء الله تنفعكم حاجه كما هيك. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. بسم الله والصلاه والسلام على رسول الله. هذه المره الاخرى وريت لكم ترومبا بوش. هذه ترومبا روتو حتى تتخص وتحط لها خيط ديريكت. هذه نسخنوا شويه الموتور ونقدم. هذه فيه صوت مزعج شويه، لازم فما غلطه في الشان. طبعا فحصنا الشان لقيناها لابس عليها، انما في عندها تعديل من هنا باش نجم نرطبوا المحرك شويه، لان ساعات تصير غلطه هيك في المضخه وقت ينحوا لها الكود نتاعها من تالي ولا حاجه، تعمل الحسه هذه. ولهذا نزيدوها شويه هنا ريتار، شويه نقصوا لها من شويه تروم هيك بالضبط. شويه هذيك نحطوه في الوسط ونخدموا نجربوا كل مره نعملوا شويه لين نرطب الموتور. طبعا بعد ما نثبتوا اللي المسكونه صحيح، اللي السلسله صحيحه، السبته صحيحه، خدمتها. خدموا شويه، شوفوا سخنوا شويه. نقص شويه وما زال نزيدوا نقصوا، نزيدوا نثبتوا في زاد المانوال الوطني نتاع ريغيستير دي رونتي. هذايا نعطوه الكهرباء ونشوفوا. حطوه مع خيط المانو هذا ونجربوا مع بعض. خاطر هذيك ريغيستير دي رونتي، ريغيستير نتاع لافونس، لازم تكون متفاهمه هي والمانو مع بعض باش يرطاب الموتور، الحس نتاع الموتور. فما ناس برشا يدخل بعض ويقول له هذا لا مش لا ما شاء الله هذا كيفاش ولا ارطب. بعد ما عملنا له تعديل الدقه وعملنا له الحس نتاع المانو هذايا نتاع ريغيستير دي رونتي. لازم يوصلها كهرباء المكان هذا. كيفاش ولا ارطب. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا
لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.